أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي بسم الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا
ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها سبحان الله والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما سبحان الله ما شاء الله والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما